Guys اللي سجلوا في الدورة تاع speaking و confirmaو وكلش ومازال ما لحقوهمش الكتاب، répondو على les livreurs، راهم يعيطوا لكم باش يوصلكم. يقعد شوية هكا اللي ما قدروش les livreurs يحكموهم، so please répondez.